وخري دوده، وخري، ما اريد اخذ شنو هاي خطيتك يا دوده. العطلات؟ يا دوده وخري. اجاك اجاك. طبعا لا، شنو ما تقول لي الباد، يلا. ابوي. بشنو؟ حسن، اجلها على باكر لان فلوسي ما كملت. لا، مالك شغل، ايش قد معوز انا تشبه. زين، شنو سالفتك؟ نشتري سمك بالشاط، معوز لها انا 10 ورقات، وثانيا البيت تايه، ما اقدر اعوفه واطلع. البيت ايش علي؟ ما طول مقفل هذا هو. لا عاد خويا، خلينا نعوف فلوسي بالبيت، نروح نشيك السياره، اذا عجبتنا نجيب فليساتنا ونشتريها. لا حلاوي. قول حسن. هذا القاعد ببابك ولا مرتاح له. أهو. رابط له قواطي ومدري شنو. عرفتك راح تقول هاي الحكايه. هذا الرجال هاي دوده شوفها بالقاع. إيه. يخاف يدوسه ويتحمل ذنبها. بس علاوي ما مرتاح له. متدين. لا لا لا، يغرك المظاهر. ماكو حيل، خل العب، لعبت وياهم اليوم. اغراض هنا، شنو هذا الصوت؟ علاوي اول تالي يصعد فوق. حسن، هاي السياره. هي هاي، دبوا عليها يا معود، حتى ما بيها نصبه وما بيها شوفه. حسن، غير على قد فلوسي. انت مو على قد فلوسك، انت تشتري لك عربانه حبيب قلبي. نروح للمعارض احسن، ما طول راعيها بعد ما موجود. يا اخي فلوسي ما يطلع لنا. تكفي مال المعارض. يا اخي ناخذ على قد حالنا، عوفها ما تفيدك هاي السياره، دباع لها حتى نصبه ما بيها. شوف الدعاميه، شوف الحديد هاي، عم هاي السياره ما تفيدك عربانه، لا تقول شوف شو يسوي، غير اقول لك مو زينه. مشينا اخوي، مشينا. خويا، ناخذ فليساتنا ونروح للمعارض نشوف لنا اول مناك. احسن، ما طول راعيها ما طالع. شنو هالصوت؟ هذا عادل؟ هذا اللي خاف الله، شنو هذا؟ شو يسوي بيت علاوي؟ اخوي، حتى نلحق من وقت رحمه الموت. ما تاخر عليك، اجيب إي لي فلوس والله. ونطلع. يلا. انتظر من الحسن. يلا يلا. بس بساعه. لك حسن خويا، ها حسن خويا، بقيت 75 ما سياره ما لقيت الخويا، بقيت. تحت صديق. تعبك. عادل البيت انت مو قافله. البوقه من فوق. بس على كيفك. البوقه من فوق. بس على كيفك. البوقه من فوق. بس على كيفك. تعب راح. برد لي قلبك، اعطيني تعب راح مجال. يا أخوي. ترى وقتك مو بعيده. تعب ولا راح. كان الشاكب هذا بالخراخيش. تعب راح يا قواطيه أخوي. وهو ولا مرتاح له علاوي. هذا الرجال تحكي عليه ابو خراخيش، هذا ذن اللي مخليني برجله يستحرم ويدوس النمله، وهذا البيت اللي بصفي البوقه من وراي، الباقان جار من وراي رايح له. اوقف، نروح، عوفنا نحكي على وضعك هذا، الزلمه يستودر من عندك وما يعطيك اي نتيجه، امشي. خويا، فلوسي راحت حسن. شارك، خلنا اروح اقول للعلاوي جاري، خلنا اروح والله. بس على كيفك، على كيفك، مالك شغل، على كيفك، هالجار ما عنده مجال. قال السلام عليكم، بختك انا جاي علي. شوف حسن، معناته انت اللي قلت لي. بس تعالوا هنا من العالم، بس خلنا افهمكم. شوف علاوي، البنك 75 مليون. مبخوت انا من اسولف. ايه سولف، فلوس اللي طلعت. اليوم صعدت للسطح، صعدت لم الانقاض وسمعت طقطقه بسطحك وبهل.